السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا مشاهدينا الكرام في حلقة جديدة ومشروع جديد. اللي متابعين القناة أكيد عارفين قصة هاي السيارة. فاللي مش عارف ممكن يروح يشوف الحلقة الخاصة بمشروع الألتيما والحادث. حاسيب لكم الرابط في الوصف تحت الفيديو، ممكن تشوفوه. السيارة يعني هي بحالة جيدة لكن محتاجة شوية صيانة. إن شاء الله راح نشتغل عليها ونحاول نجددها. وحابب أسمع آراءكم ومقترحاتكم، فاللي عنده اقتراح بخصوص السيارة ما يبخل علينا، وإن شاء الله بنحاول بالإمكانيات المتاحة إنه إحنا يعني نسوي الاقتراحات اللي انتم راح تقولوها. يمكن بس فيها مشاكل في التعليق الأمامي، الجنبينات والرودات. يعني عندي بعض الأفكار إني أسويها على السيارة، بس حاب أسمع منكم. إذا في حد فيكم عنده يعني أي اقتراح فحكون شاكر جدا، وعلى الرحب والسعة. فالسيارة واقفة من مدة طويلة، فعايزين ندلعها شوية ونحاول. أول حاجة حنسويها راح نغسل السيارة، نعطيها غسلة ونشوف شكلها بعد الغسيل. اول شيء حنشتغل عليه، الحمد لله غسلنا السيارة غسيل مبدئي كده بس عشان نعرف نشتغل. فاول شيء خربان عندنا هو الجنبين اليمين هذا. شوفوا كيف السيارة ما بتتحرك نهائيا. شوفوا الجهة الثانية، عندنا مشكلة في الجنبين اليمين، حنضطر نغير الجنبين اليمين واليسار مع بعض عشان السيارة تثبت، لأنها صار لما نمشي فيها بتموج السيارة يعني مش ثابتة. هاي هي قطع الغيار، جبنا جنبينين وهاي بيسموها الاستبلايزر لينكس. نفتح الجنبينات نشوفها. المشكلة بس ان الجنبينات هذه انك لازم تضغط السبرينج عشان تقدر تفكها يعني. هذا هو الجنبين. حنفك الصايدين، حنضطر نضغط السبرينجات، بعدين نركب الستابلايزر لينكس هذا.
هذا هو الستابلايزر لينك. شوفوا كيف قاعد يلعب، طري جدا زيادة عن اللزوم. هذا حنبدله مع الجنبين. وهذا هو الجنبين مع السبرينج. الحين حنضغط السبرينج، حوريكم كيف. شباب نضغط السبرينج بهذا. طبعا هاي العملية يا شباب شوية فيها خطورة، لازم تتم بشكل في حرص. السبرينج هذا مضغوط، إذا فلت منك ممكن يعورك، يعني فدائما خلي وجهك بعيد. شوفوا الجنبين كيف خربان يا شباب، نزل على طول. العملية طبعا شباب انتباه شديد جدا. هاي شوف كيف ننتهي الزيت. شوف الزيت طالع منه. الهوش العضلات. هذا هو الجنبين الجديد. اللكات يطلع لفوق. شوف نركب الرملة من تحت. نحط البوت. كذا الشباب ركبنا الجنبين الأول.
طيب ركبنا الجنبينات خلاص الحمد لله، والستابلايزر لينكس. الحين نطلع بالسيارة لفة ونشوف كيف الوضع. الحمد لله تمام، السيارة ثابتة وبطلت تموج، والستيرنج بطل فيه فضاوة. الحمد لله كل الأمور طيبة. أتمنى أن الحلقة تكون أعجبتكم، وإن شاء الله راح يكون عندنا يعني على السيارة تعديلات ثانية. فخليكم معنا ونشوفكم في حلقة قادمة إن شاء الله.